شبعت من الشكايات. دابا المؤسف ان الناس كتكذب كتكذب، كتقول لك مثلا دايرين 14 شكاية وحنا ما كنمتثلوش، في حين نتوما كتشوفوني دائما اي بلاصة اتصلوا بيا. وبالعكس السيدة المعنية بالامر اللي قالت هذا الكلام فهي حاضره ذاك النهار انني انا وحموده في la brigade، وجات تبعاتنا، ومنين دخلنا حنا la brigade هي هربت هي ولدها، وما كنطلعوش حنا كنبانو بهذا الشيء او نهضروا في التفاهة الخاويه هذه. هذا الكلام خاوي بالنسبة لي انا. كاين شي واحد كيتخبع من المخزن، واش من نيتك ولا راكي تما؟ لا، راه كنشهد عليك مسؤول كبير. مازال داك المصطلحات، مازال داك الكلام، الله يستر، اللي ما كيأديش لما لا يحمد عقباه. يعني الانسان مازال تيهضر بالصفات والقراضات، وهذا مسؤول كبير، هذا كذا، ها بنادم جا المحكمه، ها بنادم ما داش، ها بنادم لا اله الا الله. حللي فلوسك على الناس اللي كيعطيوك باش ديري الشكايات، وفعلا كتقول لهم درت 14 شكايات وما تفعلاتش وما كداش وما كداش. لا لا، تفعلوا الشكايات والحمد لله، مشينا وامتثلنا واستمعوا لنا. ومالك اختي في عده اماكن دعيتينا وكنمشيو كيمتثلوا. ما شنو هو بالنسبة لك انت تفعيل الشكاية؟ تفعيل الشكاية هو الاعتقال. ماشي في جميع الاحوال كيكون الاعتقال. الا كان جرم، الا كان جرم نعم كيكون اعتقال. الحباب ديالي توحشتكم بزاف بزاف بزاف. بديعه عباب وشكرا ان الغزالة هند هند، تحياتي لك السعديه كالرئيس، تحياتي لكم كاملين بدون استثناء. شيماء اهلا وسهلا. لاله كنزه، كنزه الغالية اهلا وسهلا بك حبيبتي الغالية، كي دايرة؟ كلشي مزيان؟ الرندا اهلا وسهلا. بشرى مالك تحياتي لك. جميلة غزل اهلا. ام ضحى، وهيبة 33 تحياتي لك. لاله ناعمة، عيشه ادم، ناديه، ناديه شكرا لك. ناديه الصحراوية خالتي الحبيبة. راني معطلة واقيلا في التعاليق، راني معطلة في التعاليق. جميلة جيجي تحياتي لك حبيبتي. ديما مغرب، ديما تحفاويه، الله يحفظك وينجيك. حموده اظهر وبان عليك الامل. لا خليه يتخبع اختي، خليه يتخبع. تيشوفوا واحد مسؤول كبير كيف قالوا شي ناس بعدا. عرفت واحد الصاد كاين فاس اخوتي، والعافية العافية العافية. غنزيد شوية في climatiseur، عرفتي فراني الصاد. باغية تقار تحياتي ليك اهلا وسهلا. لاله حسنيه وجمال الحبيبة، كي دايرة اختي العزيزة؟ لاباس عليك؟ كي دايرة واحد الوالدة؟ كي داير محمد غالي؟ كي دايرة لاله نور ولا اسراء؟ نور يسرى، يسرى كي راهم دايرين؟ لاباس عليكم؟ شفت قبيلة محمد غالي حدا باباه تيبرزطو تا هو في الفيديو، شاد معاه ستون. سيري ودي تفرج في الرسوم المتحركة، سيري ودي تفرج. جالي والله الا بكيت عليك البارح منين سمعت داك ال audio ديال المؤامرة. voilà اختي انا تدمرت فاش سمعت داك الكلام. دمر اللحظة فقط. انا كنشوف الناس كنقول مال هادو، علاش ربي كينصرني؟ علاش ربي فين ما حطيت يدي كينصرني؟ طالقه تسرح، ما كنتامر على حد، ما كنهضر على حد، كنمشي غادية. شكاية والله العظيم شي مرات كنكتبها بيدي ونديها لواحد الاخت، تحية كبيرة ليها، راه عارفه دابا حموده، كنقول لها عافاك غير هاد الكلام زمميه ليا بسميتو بال clavier وداك الشيء باش يتقبل ليا. ماشي شكايات والله الا شي مرات كنكتبهم بيدي، اولا شي مرات انا اللي كنقول لها المضمون ديال الشكاية، ها شنو غديري هنا، شنو ديري هنا، اولا هادي اولا هادي. في حين ناس كتهمك، ها محرضينك، ها جايبينك، ها واش غير اجي صافي. اي واحد حرضو شي حد غيمشي غيتعتقل الاخر صافي. اي واحد انت راك لقيتي عليا ماشي غير التحريض ونمشي للحبس، انت راك لقيتي الطريق عليا راه ما نعرف شنو ديري. ولكن ما يمكنش، ما يمكنش، راه كيف بلاد الحق والقانون. هنا راه كضربي في القضاء، ما كضربيش فيا فاش كتقولي راه مصيفطينها راه مقيدينها، وغنشدك من داك الكلام باش نتفاهموا قدام السيد القاضي او السيد وكيل الملك على داك الكلام اللي كتقولي. راه فاش كتقولي مصيفطينها عطاوها ومشات دارت هون وكيتم اعتقال، راه يعني شنو كتهمي حتى ان القضاء داخل في داك الشيء. القضاء راه عنده اثباتات، عنده دلائل قدام، وانت غير كتخرجي جيبي فم وقول مازال ما بغيتيش تعرفي راسك مع من. هذه سميتها جالي، هذه ماشي الكاسول اللي كيعلمكم، هذه ماشي الكاسول ديالكم اللي تيعلمكم المدرب الفاشل. هذه راه جالي، راه داك الكلام اللي كتقولي اقسم لك بالله ما نتفاك معاك، انها مكريه شاريينها دايرينها شهادتي ما نجليهاش ندير لها شهادتي. ديك الساعة راه ما كتهمينيش انا. راه فاش كيتم الاعتقال وكيتم الحكم على الانسان المعتقل راه ماشي انا اللي كان. كناخذ المسطره بيدي، راه القانون حبيبه هذاك. ولكن غادي تأدبي وغادي تعرفي تبقاي تهضري تنقي المصطلحات ديالك في اللايفات بالقانون، لانك كتضربي في القضاء. لا هذاك راه كتضربي في القضاء ماما ديالي. انا راه ما عندي ما نشد، ما عندي ما نطلق، ما عندي ما نعتقل، ما عندي من، انا غير مواطنه بسيطة دريوشه غادا الحيط الحيط كنمشي. السلام عليكم. وعليكم السلام. هاد الناس تعداو عليا، ها les preuves، ها les preuves، ها كيفاش، ها كيفاش، ها كيفاش، ها كيفاش. صافي الله يعاوننا ويعاونك اختي. حتى انت درتي نفس المسطره، حتى انت مشيتي شكيتي بيا، حطيتي كذا وحطيتي كذا وحطيتي المزيد، ولكن ما انت راكي عارفه شنو حاطه، انت الوحيدة اللي عارفه شنو حاطه كمشتكيه، وانا كمشتكى بها انا اللي عارفه شنو حطيتي عليا. داكشي كذوب في كذوب، فارغ في فارغ، ما غير جاية وجيبيه فم وقول باش تحللي وتبيني لدوك الناس اللي كيعاونوك باش انك زعما comme quoi راه مشيت وخديت حقي، وراني تندير انا الشكايات. انجمي الحبيبة الغالية، تحياتي لك. خلي الجمعوي يكتب لك الشكاية. ولا لا خديجة البارحة عجبتيني في التعاليق، شكرا لك خديجة، كلك دعم والله يحفظك ليا حبيبه ديالي الغالية. فاش قال انه ما عرفش باش تحكم ولدها، ما يمكنش، impossible. القضية تحكمت بعامين وما غيكونش عارف، impossible اختي الحبيبة. المهم بيناتهم داك الشغل، او هذه خطط عاوتاني، لانه هو فتح ال live وهي فتحت ال live باش يبينوا للناس انهم متخاصمين وكذا عاوتاني من جديد، وهو زعما ما مسوق لهاش. هاد النقطة كانوا داروها قبل حتى في الحكم فاش تحكموا هي والابن ديالها. وانا فاش كنفقد الثقة في شي شخص صافي كنفقدها، لان شعلات ال live هي وياه قد قد باش تبين للناس انهم كاين نزاع بيناتهم عاوتاني. وكذلك دخلت عند الاخ تحفة كتبكي وكتهضر في التعاليق وداك الشيء. المهم داك الشيء شغلك، تدخلي فين بغيتي، انا راه ماشي سوقي، انا بعيدة كل البعد، لكن غير راني كنفهم دوك الاساليب ديال التلاعب ودوك الاساليب ديال لاله مباركة وغزاله مباركة. ايوا مباركة. المهم الزين ديالي اليوم عيطوا لنا ال gendarmes ورحنا غاديين اخواني اخواتي. يلا كملنا هانتوما، ها يلا كملت هانتوما هادو امور ديالنا، تفريغات المسائل اللعيبات. يلا هلالا برافو جالي، تحليل منطقي. واش غيديرها بيا هذا؟ انا راه طبت شتي الميديا، اقسم بالله لا طبت، والله لا عييت. شتي هاد القوالب اللي عاد نايضين كيتعلموها هما وهذا الشيء، حنا دوزناها، ولكن دوزناها لاجل صالح قناتنا، باش تطلعي قناتك، باش تلونصي عند الناس وباش وباش وباش. انما باش تادي عباد الله ما نقدرش انا ندير هذيك الامور ما نقدرش نديرها، ما نقدرش نادي عباد الله بالخوى الخاوي. احسن ما في الكون ان يحبك ناس ليسوا من دمك. اكيد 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 اختي الحبيبه، اكيد اكيد، وحتى من دمك راضيين عليك وكيبغيوك، كيبغيو لك الخير. وافضل حاجة انك تخلي احنا مثلا كنهضر على راسي، انا مثلا من الناس اللي داخل les réseaux sociaux، اجمل حاجة كنفتخر بها هي انني ما عرضتش عائلتي يوما ما الى شي موقف اللي نندم عليه. اللهم لك الحمد، بديت نقية وفي اوج النقاء ديالي، ما كنتش كنزعم نوري الوالدة ديالي ولا نجلس ببناتي هكا بديك الطريقة او الجدة ديالي او الحمد لله دائما كانوا كيبقاو بعادين بعادين بعادين، اللهم لك الحمد. حتى دارت الايام وطحت في وسط واحد العصابة اللي ما كيرحموش، الله يستر، وكيقلبوا على ابسط امور انهم باش يضربوني. لكن الحمد لله هذيك القوة اللي عطاني الله سبحانه وتعالى هذه فاش كتنفعني. ايوا واش غادي نقول لكم يا المتابعين، حنا شادين ان شاء الله الطريق، وباش ما كان غادي نوفيكم بالجديد، وحتى دابا راكم معايا والحمد لله. البارح كانت واحد الفرحة لا توصف، كنت فرحانة بزاف بزاف بزاف، وما نكذبش عليكم ضاخوا عليا الامور، فرحت ان ربي خدا لي حقي. لكن كان واحد الحكم نهار الثلاث، واحد الحكم كان نهار الثلاث، وذاك الحكم كان عجبني الحمد لله، اللهم لك الحمد. لكن كان فيه بعض الامور اللي انا ما واضحاش ليا. مثلا الناس تيقول لك راه تقدموا بادلة ضدي. البارح فاش غادي يحط الجوكر داك ال audio عرفت ان ناس راهم حطوا شي حاجة في حقي تما وانا ما شفتهاش، لان c'est vrai انا عند رجال الدرك بمدينة ازمور، انا راه قالوا لي راه الطرف الاخر جاب سيديات، لكن normalement كان خصني نسمع دوك السيديات، normalement كان خصني نجاوب على دوك السيديات، mais انا دوك السيديات راه ما شفتهمش باش تواجهت، ما عارفاش، انا ما عارفاش شنو فيهم. ما عارفاش واش ديالي، واش عليهم، واش ماشي عليهم، واش اصلا ديالي ولا ماشي ديالي. يعني هذا الشيء انا ما شفتوش. اللي غادي يكشف هذا الامر وغادي تكون ان شاء الله قضية اخرى اللي هي جد مهمه، هو ال audio اللي حط الاخ الجوكر او الابلاغ اللي دار الاخ الجوكر. قالها بطريقة زوينة سليمة وعجبتني حتى انا. كنشكرك الجوكر بحكم انك ماشي جيتي فقط من اجل التشهير او فضح الناس، لا بالعكس، استعملتيها كطريقه ابلاغ عن جريمه، وكنشكرك بزاف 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 لدرجة كان القلب غادي يحبس ليا. راه ما كرهتش نوض حموده في داك نصاصات الليل ونقول ليه نوض اسمع هذا العجب، لان c'est vrai فاش تنطقات واحد الكلمة ديال ديري الجالي وغنحطوا القناة جالي، وهذا الشيء هو اللي درت انا. ها كيفاش هذا الشيء اللي درت انا؟ وانا كاين شي سياديات جبتوهم راه ما شفتهمش وما تواجهتش بهم، ما عرفتهمش، ما عرفتهمش. ديامون الحبيبه، خديجة الغزاله، كاين الجوكر هنا؟ الا كاين مرحبا. راه ما كنشوفش، ضاربين ضربه فيا الشمس والتعاليق ما تيبانوش. اذا الا كانوا شي فبركه من هذا الشيء اللي بغى يدار ليا في سيدي عدي، واش هما اللي جابوا في شي سيديات؟ الله اعلم. واش اذا من حقي كجالي انني نقول شكرا للقضاء ديال مدينة الجديده، ولكن ان شاء الله غادي تكون قضية اخرى ان شاء الله بحول الله، ما غاديش نهضر عليها. مع العلم انه كانت الادانه في مدينة الجديدة والناس لا زالوا كيضربوا فيا، مثلا كيهضروا عليا وكيحيدوا اللايفات، لكن قبل ما تحيدوا اللايفات راه كنكون مسجلاهم والصوت اللي طالقين ديال حموده، ومازال يعني باقيين مستمرين في السلسلة عليا. يعني ما هدكمش القضاء. شفتوا شهر ديال ال sursis عجبكم الحال، c'est bon مزيان، حتى انا عجبني الحال، ولكن ان شاء الله غادي نطلقوا مسطرة قانونية من جديد. خصك نشوفي المنطوق الحكم شفتو. يلا نديرو شي موسيقى ندوز انا وياكم بها الوقت، لان قنطنا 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 بزاف.